أهلا بيكم في الشابتر التاني من كتاب The Mountain is You. في الشابتر اللي فات اتكلمنا عن ليه انت مش عارف تتغير، وازاي عقلك الباطن بيأثر على كل حاجة في حياتك، بيأثر على نمط تفكيرك وازاي بتتصرف في حياتك. النهاردة هنقول عن بعض التصرفات اللي انت بتعملها ناتجة من تروما أو ناتجة من مخاوف أو ناتجة من نمط سلبي في التفكير، وازاي تتعامل مع الأنماط ديت. السلف سابوتاج أو التدمير الذاتي اللي انت بتعمله لنفسك ممكن يكون أصلا انت اتعودت على نمط التفكير ده، اتعودت تعيش بطريقة معينة، اتعودت تفكر بطريقة معينة، مش عارف يكون عندك رؤية تانية إن الحياة فعلا ممكن تكون مختلفة، يعني ده مثلا مش ممكن بالنسبة لك، مش واقعي بالنسبة لك، عشان كده حتى ممكن ترضى بأقل مما تستحق، لأن في دماغك إن هو الحاجة التانية ديت مش واقعية بالنسبة لي، الحاجة التانية دي عمرها ما هتحصل بالنسبة لي، مع إن الحياة مش كده، أنت اللي محجمها على نفسك حرفيا. وعشان تتخلص من نمط التفكير اللي انت اتعودت عليه او من نمط الحياة اللي انت عايشه، لازم تعرف ليه انت بتتصرف كده، ليه انت بتفكر كده من الاساس. طب ليه مهم اصلا ان انت توصل لسبب؟ لان جلد الذات دوت مش حاجة انت بتعملها بقصد، مش كل الوقت انت حاجة بتعملها بالقصد، بيكون وراها سبب، بيكون وراها نمط تفكير معين، بيكون وراها مثلا احداث حصلت او تروما حصلت خلتك تتصرف بالطريقة دي، خلتك تفكر بالطريقة دي. هتلاقي نفسك طول الوقت عندك افكار غريبة بتحبطك، افكار بتوقفك في مكانك، بتخليك مش عارف تتحرك، مش عارف تبدأ حاجة جديدة. عندك مثلا فكرة وعايز تبدأ مشروع وتيجي الأفكار دي تحبطك أو تشغلك وفي الآخر ما تكملش أو ما تبدأش أصلا. وممكن ساعات تبقى حياتك فعلا حلوة وعندك نعم لو استخدمتها هتبقى أحسن وأحسن، بس لأ، بتخلي الأفكار دي تسيطر عليك وتخليك دايما عايش في مود القلق ومود التوتر، مش عارف تبقى مبسوط بالنعم اللي عندك ومش عارف توصل للحاجة اللي انت عايز توصلها. وساعات بقى نرمي السبب إن إحنا مش عارفين نوصل للحاجة اللي إحنا عاوزينها أو مش عارفين نعيش بسعادة أكتر، على إننا مثلا ما عندناش الذكاء الكافي، ما عندناش القدرة الكافية، ما عندناش العزيمة الكافية إن إحنا نحقق أهدافنا ونمشي مثلا على عادة صحية معينة، أو إن يبقى عندنا نمط تفكير إيجابي عن الحياة. ولكن زي ما قلت لك معظم الحاجات دي إحنا مش بنعملها بقصد، أكيد يعني إحنا مش قصدنا نجرح نفسنا أو نفضل واقفين مكاننا، ولكن نمط التفكير دوت أو أسلوب الحياة دوت كان زي هروب من الواقع. السيلف سابوتاج او نمط التدمير الذاتي دوت بيكون زي حرب ما بين عقلك الواعي وعقلك اللاواعي. عقلك اللاواعي اللي اتعود على حاجه مثلا سواء كانت صح او غلط، بس هي مألوفه بالنسبه له وماشي وراها وتعود عليها وعاوز يعملها، ولو غيرها هيحس ان هو في خطر. والناحيه التانيه عقلك الواعي اللي هو عاوز يبقى في مكان احسن، عاوز يحس بسعاده اكتر، عاوز يحقق حاجات اكتر، فبالتالي عاوز يغير نمط التفكير القديم، عاوز يغير نمط الحياة القديم. هما الاتنين بيبقوا في حرب سوا، بتبقى عايز تتحرك، عاوز تعمل حاجة، بس في نفس الوقت بتلاقي حاجة بتشدك لورا. الحاجة اللي بتشدك لورا دي هي دي السيلف سابوتاج. بعد كده الكتاب قال حقيقة مهمة، وهي إن البشر يقدروا يعملوا أي حاجة هم عايزين يعملوها ويقدروا يحققوا أي حاجة عايزين يحققوها. فكر كده في كمية المحاولات اللي الناس مثلا بتبقى حاطة في دماغها هدف معين وتحاول 100 مرة و1000 مرة لحد ما يوصل. بالنسبة لك مثلا أنت تقدر تحقق طموحك وأهدافك، السؤال هو إيه اللي موقفك؟ أكيد في سبب موقفك، سبب مخليك مش عاوز تسيب وضع الراحة أو الحاجة اللي أنت اتعودت تعملها أو الحاجة اللي أنت اتعودت تفكر فيها. إيه السبب اللي خلاك عندك النمط ده من التفكير، عندك النمط دوت من أسلوب الحياة؟ فإحنا هنحاول نتغلب على العقل اللاواعي، إن إحنا نعرف السبب وبعد كده نعرف إزاي نحله، عشان عقلك الواعي يبقى عنده الأريحية أكتر إن هو يبني عادات جديدة وإن هو يفكر تفكير إيجابي أكتر. طيب ليه بتدمر نفسك بنفسك؟ السلف سابوتاج أو إنك بتدمر نفسك بنفسك ساعات بيكون هروب من الواقع، وعشان تتغلب على النمط دوت لازم تفهم نفسك أكتر، لازم تفهم احتياجاتك وتلاقي طريقة كويسة تعبر بيها عن احتياجاتك من غير ما تكون بتأذي نفسك، من غير ما تكون بتهرب من الواقع، طريقة تعيش بيها حياة كويسة فعلا. طيب قبل ما نتكلم عن أصل المشكلة أو قبل ما نوصل لها لازم الأول تكون واعي بالتصرفات اللي بتدمر بيها نفسك. فأنا هاقول لك دلوقتي على شوية أعراض للself sabotage أو الأنماط اللي بتدمر بيها نفسك، ومن خلالها أو من خلال إنك تكون واعي بالتصرفات ديّة هتبدأ واحدة واحدة توصل لأصل المشكلة، وهاقول لك برضه إزاي تتعامل مع كل عرض من دول. أول عرض هو المقاومة. إيه اللي بيحصل إن أنت لمّا بيكون عندك حاجة عايز تشتغل عليها مش عارف تبدأ، مش عارف تاخد خطوة وتبدأ في الحاجة دي. طيب ليه؟ عشان الحاجة دي أنت مش متعوّد عليها، زي ما قُلنا في الchapter الأول إن العقل البشري بيمشي وراء المألوف، هو ما لوش دعوة بالحاجة دي مفيدة ليك والّا مش مفيدة ليك، هو بيمشي ورا اللي اتعوّد عليه. كمان لو أنت عندك أصلًا نمط تفكير سلبي وعوّدت دماغك عليه، أكيد هيكون صعب عليك في الأول أو أكيد هتلاقي مقاومة كبيرة في الأول إنك تمشي عكس التفكير أو تمشي عكس النمط اللي دماغك اتعوّدت عليه. إزاي تتعامل مع المقاومة؟ إنك هتمشي واحدة واحدة وتاخد الأمور ببساطة أكتر، مش إنك تجبر نفسك إنك تعمل الحاجة دي، لأن مع المقاومة بيكون في سبب، لازم ناخد بالنا من السبب، لأنك لو قعدت تجبر نفسك إنك تعمل حاجة معينة إحساسك بالمقاومة ده هيزيد، أنت كده ما حلتش المشكلة، أنت ممكن تكون كبرتها أكتر.
كبرت الخوف اللي بيشدك لورا أصلا. هتمشي واحدة واحدة ورا المعتقدات الموجودة في عقلك اللاواعي، الأفكار اللي اتكررت على دماغك. إيه هي الفكرة أو إيه هي المعتقد اللي يخليك بتقاوم وما بتبدأش في الحاجة دي فعلا؟ فكده أنت وصلت لأصل المشكلة وبكده هتقدر تحلها أسهل. عرض تاني وهي إنك بتبدأ تحط ليميتس للسعادة بتاعتك أو للحظات الحلوة في حياتك. مقدار معين من السعادة أو مقدار معين من اللحظات الحلوة أنت تمام معاه ومرتاح في وجوده. لما بيبدأ يزيد عن المعروف بالنسبة لك بتبدأ تحس إن في حاجة غلط، بتبدأ تحس إن هو لأ، أكيد في حاجة وحشة هتحصل، أكيد الحاجة دي مش كويسة كده، أكيد في حاجة. فبيبدأ عقلك يرجع للمألوف بالنسبة له، يدور على الغلطات، يدور على الحاجات اللي تعكنن عليه حرفيا. طيب وأنا مش هاقول لك توقّع إن الدنيا تبقى أحسن ليك أو الدنيا هتبقى حلوة أو مش عارفة إيه، زي ما قُلت لك الدنيا مش بتتحل بإنك تتخلّص من نمط التأقلم، الدنيا بتتحل لمّا توصل لأصل المشكلة. هو إيه ممكن يكون أصل المشكلة؟ إن أنت دايمًا بتتوقّع الأسوأ أو إن أنت دايمًا شايف إن في حاجة غلط هتحصل. إيه المشكلة اللي ممكن تكون موجودة؟ أو إيه المشكلة اللي ممكن تكون سبّبت لك التفكير ده؟ أنا عارفة إن في الأغلب أو في المعظم بيكون التفكير دوّة من البيئة اللي أنت نشأت فيها، الناس اللي حواليك كانوا بيفكّروا إزاي، تمام؟ فأنت دلوقتي عرفت أصل المشكلة، وهتبدأ تتعامل مع المشكلة ديّة إن أنت تغيّر البيئة أو تغيّر الأفكار اللي بتتعرّض لها. ما هو أنت مش هتقعد تجبر نَفْسك إن أنا أبُص للجانب الإيجابي وأشوف الحياة حلوة وعادي الدنيا تبقى كويسة والكلام ده كُلّه، وأنت موجود في بيئة دايمًا بتزرع الأفكار دي جوّاك، دايمًا بتكرّر أفكار سلبية على دماغك. إن في حدود للسعادة، إن في حدود للطموح، إن في حدود للأحلام، إن الدنيا مش هتحلو أوي كده لأ، أنت لازم تشيل من دماغك الأفكار دي بإنك تغيّر البيئة أو تغيّر الكلام اللي أنت بتسمعه، تحاول بقدر الإمكان تقلل تعرُّضك للأفكار دي. طيب العرض اللي بعد كده هو عرض مشهور وهو الperfectionism أو السعي ورا الكمال. لمّا تكون دايمًا بتسعى ورا الكمال، أنت بتخاف أصلًا تحاول أو بتخاف تكمّل. طيب والخوف ده بيكون من إيه؟ ممكن خوفك من الفشل أو خوفك إنك تبان ضعيف أو تبان مش كفاية بالنسبة للي حواليك، فبتتجنب إنك تاخد خطوة أصلًا، بتتجنب إنك تبدأ أو بتركّز دايمًا على التفاصيل الصغيرة لحد ما عقلك يحس بالإحباط من الحاجة ديّة وتقوم سايبها خالص. كل اللي هتركّز عليه إنك تعمل فعلًا الحاجة اللي أنت حابب تعملها. سيبك بقى من الغلطات وإن مثلًا ده ما يكونش أحسن حاجة أو أنت لمّا تبدأ ما تكونش أحسن واحد في مجالك، كل ده بييجي بعدين. بدل ما أنت مركّز على إن الحاجة دي تطلع ولا غلطة، ركّز على إنك تتطوّر فيها. بس مش هتبدأ بسم الله الرحمن الرحيم كده، تلاقي كل حاجة خلاص جاهزة، ما فيش حاجة اسمها كده. أكيد سمعت كتير نصايح إن أنت تبدأ حتى لو حاسس إن أنت مش جاهز، تبدأ حتى لو حاسس إنك خايف، تبدأ حتى لو حاسس إنك متردد، حاسس إن الحاجة دي مثلًا لسه محتاجة تعديل. طب ماشي، ما هو ده هييجي واحدة واحدة طول الprocess أو طول المرحلة اللي أنت فيها. أنت لو قعدت تركّز على كل الحاجات دي مش هتبدأ أصلًا، طب ليه؟ طيب زي ما مهم تعرف أنت هتتعامل مع التصرفات دي إزاي أو الأنماط دي من التفكير إزاي، لازم برضه تعرف إيه السبب وراها. ما هو أنت بس مش بتتعامل مع الحاجة ديّة وسايب مثلًا السبب اللي ممكن يخلّيك في الوضع ده على طول. مثلًا أنا هادّي مثال، طبعًا المثال بيختلف من إنسان للتاني. أنت مهمتك إنك تقعد مع نفسك وتفهم نفسك أكتر وتوصل لأصل المشكلة، بس أنا هاقول مثال على مثلًا الperfectionism أو السعي ورا الكمال. ممكن يكون دوّة جاي من البيئة اللي أنت نشأت فيها، من الطريقة اللي أنت كنت بتتعامل بيها من البيئة حواليك، سواء مثلًا الناس اللي أنت اتربيت معاهم كانوا دايمًا بينتقدوا أفعالك، أو دايمًا كان عندك أصحاب بينتقدوك وبيتريقوا على أي حاجة بتعملها، فأنت كنت دايمًا بتسعى إنك تبقى ولا غلطة، عشان مثلًا ما تتعرضش للنقد ده. طيب أنا مثلًا قعدت مع نفسي وحددت إن هي دي المشكلة بالنسبة لي أو في حالتي أنا، هاعمل إيه بعدها؟ هابدأ أشوف إزاي أغيّر من البيئة دي، أو إزاي أخرج من البيئة دي لبيئة تانية. لو أنا أصلًا لسه ما عنديش الoption إن أنا أخرج من البيئة دي دلوقتي وأروح مثلًا أعيش في بيئة تانية، هاقلل بقدر الإمكان تعرُّضي للأفكار أو التعامل مع الأشخاص دول. يعني مثلًا الأصحاب بتروح وتيجي، يعني هيبقى أحسن لو أنت لوحدك من إنك تكون مع أصحاب بتشدك لورا، ففُكّك من الكلام ده. لو مثلًا الموضوع في العيلة أو في المجتمع اللي أنت عايش فيه، مثلًا ناس معيّنين أنت بتتعامل معاهم كل يوم، هتبدأ تقلل من التعرُّض للأفكار ديّة أو تقلل التعرُّض من التعامل أو تبطّل تدّي reaction للكلام أو الأفكار دي، وتبدأ تشغِل وقتك بحاجة تانية، سواء مثلًا بالشغل على حاجة أنت عايز تحققها أو إنك تقضّي وقت مع ناس عقليتهم متفتّحة أو إنك تخرج برّه تتعامل مع ناس جديدة أو تتعرّف على ناس جديدة. أو مثلًا لو أنت دلوقتي عندك أصحاب مثلًا صاحب أو 2 عقليتهم متفتحة، تبدأ تقضّي وقت معاهم أكتر، أو تبدأ تشغِل وقتك بمحتوى مفيد
اليوتيوب بالذات المنصة اللي بتخليك تتعلم أي حاجة حرفيا أو بتنمي شخصيتك في كذا حاجة حرفيا. لو عايز حتى تتعلم حاجات كتير تقدر تتعلمها ببلاش، فده مثلا ممكن يبقى الحل في الحالة دي. وهكذا بقى انت مثلا بتبدأ تقعد مع نفسك وتسأل نفسك الأسئلة اللي توصلك لأصل المشكلة عشان تعرف تحلها. مش هيبقى طول الوقت بإنك مثلا تعتمد على إنك تحاول تقاوم التصرف أو تحاول تقاوم نمط التفكير، لا، بيكون أسهل عليك إنك توصل لأصل المشكلة وتحلها. يبقى أنت ماشي الحاجتين دول مع بعض، هتلاقيك واحدة واحدة تبدأ تخرج من ده كله وتبدأ تتعافى وتتخطى فعلا. عرض تاني برضو حاساه منتشر دلوقتي وهو عدم النظام، أو إن البيئة حواليك مش متنظمة، مش نظيفة، مش مرتب حاجاتك، عايش في فوضى. فطبيعي دماغك كلها تبقى فوضى، طبيعي مش عارف تفكر كويس. فبيقول لك إن المكان النظيف المترتب حاجة أساسية سواء للمعيشة أو للشغل. فبيقول لك إن معظم الوقت أنت مش بتفكر تفكير إيجابي أو مش شايف الحياة من منظور إيجابي، لأن مفيش حاجة إيجابية هتيجي من أنت شايف فوضى حواليك 24 ساعة. دماغك هتبقى مكركبة زي المكان المكركب اللي أنت قاعد فيه. وبعد كده قال لك إزاي تتعامل مع الحاجة دي. زي أي حاجة قالها إن أنت تبدأ واحدة واحدة، مش لازم تقلب الشقة كلها مرة واحدة، مش لازم تقلب أوضتك كلها مرة واحدة. ابدأ بركن صغير، وزي ما بيقول أنت هتعمل حاجة بسيطة كل يوم، ولما تبدأ بحاجة بسيطة برضو عشان تبدأ أصلا. وده برضو هيساعدك أو هيديلك مساحة تبدع فيها وتبص للحياة من منظور إيجابي، لأن زي ما قلت لك مفيش حاجة إيجابية بتيجي من إنك شايف فوضى حواليك 24 ساعة. عرض تاني مهم وهو الخوف من الفشل، الخوف إنك تبان كرنج، الخوف إنك تعمل حاجة وتبوظ منك. ساعات الخوف أصلا بيمنعك إنك تحاول. هو في فرق ما بين إنك تحاول حاجة وتفشل فيها وإنك تفشل أصلا عشان ما حاولتش، لأن النوع الأول دوت أصلا ما يعتبرش فشل، ده يعتبر درس، معناه إنك فعلا على الطريق الصح. أما لو أنت خايف من الفشل لدرجة إن أنت أصلا ما حاولتش، أنت كده فشلت فعلا بقى. عرض تاني من الأعراض اللي بتدمر بيها نفسك هي إنك بتقضي وقت مع الناس الغلط. زي ما قلت لك قبل كده إن جزء كبير جدا من حياتنا بيتشكل بالناس اللي بنقضي وقت معاهم، بيتشكل بالأفكار اللي دايما بنسمعها منهم، كلامهم، المواقف اللي بنقضيها سوا. مثال يعني لو أنت مثلا وسط مجموعة من الأصحاب أو مع مثلا شخص معين، وبعد ما بتقعدوا سوا هل بتحس إنك شخص إيجابي أكتر، متفتح أكتر، حابب الحياة أكتر، حاسس بالإلهام والتحفيز إنك تشتغل أكتر على أهدافك، حاسس إنك مبسوط، حاسس إنك مرتاح، حاسس إن حد سامعك؟ ولا لما بتقابل الشخص دوت أو لما بتبقى وسط مجموعة معينة من الناس بتحس إنك بتراقب كلامك، بتحس إنك مستنزف، بتحس إن طاقتك بقت في الأرض بعد ما قعدت معاهم، حاسس بالإرهاق، حاسس بالغضب، حاسس بالحزن؟ فمهم جدا إنك تختار الناس اللي بتقضي وقت معاهم، ومش تقضي وقت مع أي حد وخلاص عشان خايف تحس إنك وحيد، لأن في فرق ما بين إنك تكون وحيد وإحساس الوحدة. أنت ممكن تكون وسط مجموعة وحواليك ناس بس حاسس بالوحدة. يعني ما تخليش خوفك من الوحدة يخليك مكمل مع أشخاص مش صح، أشخاص بتستنزف طاقتك، أشخاص بيشدوك لورا أو أفكارهم سلبية. لا، ده أنت أحسن لك تكون لوحدك لفترة وتركز على نفسك وتركز على حياتك لحد ما واحدة واحدة الأشخاص الصح هتلاقيهم بيدخلوا حياتك من غير ما تحس. حاجة تانية، لو أنت مهتم حواليك بكل حاجة، أيوة ودي حاجة وحشة يعني، لو مهتم برأي الناس كلها، لو مهتم بنظرة فلان ونظرة فلان، أو بتدي اهتمام كبير لحاجات أصلا اللي أنت ما تقدرش تتحكم فيها وتفضل خايف ومتوتر، كل ده بيدمرك أو كل ده بيدمرك. المفروض ما تديش اهتمام كبير قوي كده إلا للحاجات اللي تقدر تتحكم فيها وتطور منها. كمان لو أنت مستني حد ينقذك، مستني حد يفتح لك الباب، مستني حد يحسسك بقيمتك أو بقيمة اللي أنت بتعمله، لأنك اتربيت إنك نظرة الناس فيك هي اللي بتحسسك بالرضا عن نفسك. يعني مش هتحس إنك راضي عن نفسك إلا لو اللي حواليك مثلا حسسوك إن أنت محبوب، حسسوك إن أنت شاطر، حسسوك إن أنت موهوب، حسسوك إن أنت ناجح. كمان الكتاب بيقول إن في فرق ما بين إنك خلاص عرفت إيه اللي بيدمرك، إيه التصرفات اللي أنت بتعملها، وما بين الخطوة اللي أنت هتاخدها عشان تتخلص من النمط ده في التفكير أو تتخلص من النمط ده في التصرفات. حاجة هتساعدك هي الجورنالينج، أو حتى إنك تكتب مثلا لنفسك جواب، تكتب المشاعر اللي أنت حاسس بيها، وممكن تقعد تكتب مع نفسك لحد أصلا ما توصل إيه سبب المشاعر اللي أنت حاسس بيها. مثلا الموقف الفلاني خلاني أحس بكذا، والموقف الفلاني خلاني أحس بكذا. دي طريقة برضو إنك تخرج بيها مشاعرك، إنك ما تفضلش كاتمها جواك، هيساعدك في إنك تحل المشكلة وهيساعدك في إنك تحل نمط التفكير. وأنت بتكتب أصلا أو وأنت بتقضي وقت مع نفسك أكتر بتحاول تفهم حقيقة مشاعرك، ساعات هيجي في دماغك الحل وتتخطى كل الحاجات اللي أنت بتتجاهلها، إن الألم ده كان جزء من الرحلة وإنه علمك كتير وإنك هتتخطاه. أول ما توصل لأصل المشكلة وتتخطى المشاعر ديت هيبقى أسهل عليك إنك تدخل في مرحلة جديدة من التفكير، في مرحلة جديدة من التصرفات، لحد ما تبقى أصلا بتتصرف فيها من غير ما تاخد بالك، هيبقى عقلك اللاواعي هو اللي بيتصرف بيها. فكده هتبقى حاسس مشكلة إن عقلك اللاواعي بيشدك لورا، سواء بالأنماط أو التصرفات اللي بيتصرفها علشان مشاعر مكتومة.
أو عشان احتياجات أنت ما خدتهاش، أو عشان احتياجات أنت ما عبّرتش عنها بصورة صحية. وزي ما الكتاب قال لك إنك تتعامل مع المشاعر دي وتعرف إيه سببها وتعرف إيه المشكلة، وتحاول تصلّح النمط ده من التفكير بإنك توصل لأصل المشكلة وتفكّر بعقلانية، كمان بالتوازي مع الخطوة ديّة لو أنت مثلًا حابب تعمل حاجة أو بتسعى اتجاه هدف معيّن، ما تمشيش ورا مشاعرك دايمًا، لإن مشاعرك دي جاية من الماضي، جاية من الأحداث اللي حصلت في الماضي، بس أنت دلوقتي عايش في الحاضر، أو عاوز تبني حياة أو عاوز تحقق هدف، ده ما لوش علاقة أصلًا بالماضي. يعني مثلًا بيقول لك إن إحنا مش بنحقق هدف أو مش بنمشي خطوة لإن إحنا مش بنعمل حاجة اللي المفروض تتعمل، لأ إحنا بنعمل حاجة لمّا نحس إن إحنا عايزين نعملها، وده مش صح. يعني مثلًا لو حاسس إن أنت مش عاوز تطوّر من نفسك النهارده، أو حاسس إن أنت مش عاوز تنزل الgym، حاسس إن أنت مش عاوز تاكل أكل صحّي، حاسس إن أنت مش عاوز تقرا، يعني إيه مش حاسس يعني بتحفيز النهارده، مش حاسس مثلًا بشغف النهارده، هو مش كل يوم هتحس بشغف، لو أنت فضلت ماشي بالأسلوب دوّة مش هتحقق حاجة، عشان كده بيقولوا إن الالتزام اللي هو الdiscipline أحسن من التحفيز أو الmotivation. حاجة تانية برضه زي ما قُلت لك في بداية الكتاب، إن أنت عشان تخلق عادة معيّنة أو تخلق نمط معيّن من التفكير جديد إيجابي، حاجة هتساعدك فعلًا أو حاجة هتطوّر منك فعلًا، لازم تنتظم عليها لفترة معيّنة. حتى لو أنت حاسس بعدم الارتياح في الأول، وتخلّي الحاجة ديّة سهلة عليك إنك تعملها، تختار وقت مثلًا معيّن، تجهّز المكان حواليك مثلًا للحاجة اللي أنت عاوز تعملها، يعني أنا مثلًا عشان أشتغل على فيديو معيّن سواء مثلًا الvisuals أو الصوت أو كده، باهيّأ المكان حواليّا، كمان باختار مثلًا وقت معيّن هو مش لازم يعني وقت ثابت كل يوم، ولكن أنا مثلًا بافضّل أوقات معيّنة في اليوم، باجهّز المكان، باسهّل على نفسي إن أنا مثلًا بامشي خطوة، خطوة، ما بابُصّش مثلًا للنتيجة النهائية. طبعًا ده مثال، كل الحاجات ديّة بتسهّل عليك الحاجة اللي أنت عاوز تعملها، فده كان قصدي لمّا قُلت لك سهّل الهدف على نفسك، وبعد ما تبدأ تعوّد نفسك واحدة، واحدة إنك تعمل الحاجة ديّة، عقلك مش هيقاوم، هتحس إن الحاجة ديّة بقيت متعوّد تعملها، هتحس إن الحاجة دي بقيت بتعملها من غير ما بتعملها من غير ما تحس، كأن عقلك اللاواعي هو اللي بيدفعك إنك تعمل الحاجة دي. بيقول لك برضه إن الفكرة والتركاية إنك تبقى عندك القدرة إنك تتغلب على التردد دوّة في إنك تبدأ أو ما تبدأش أو تكمّل أو ما تكمّلش، وتكمّل في حياتك على أساس المنطق مش على أساس الemotions، يعني مش كل الأوقات تبقى ماشي بمشاعرك، خلّي في مثلًا المنطق هو اللي يبقى الغالب في معظم اختياراتك أو معظم تصرفاتك أو معظم الحاجات اللي أنت حابب تعملها أو أهدافك أو الطريقة اللي أنت بتفكّر بيها. أنا مش باقول لك تتجاهل مشاعرك أو تقول إن هي مش مهمة، ولكن ما تخلّيهاش هي البوصلة في اختياراتك، سواء مثلًا أنت هتعمل الحاجة ديّة والّا مش هتعملها، هتسعى ناحية الهدف ده والّا مش هتسعى له، ما يبقاش مشاعرك هي البوصلة لحاجة زي دي، ما يبقاش مثلًا كل يوم هاصحى أشوف أنا عايز أعمل مثلًا الحاجة دي والّا مش عايز أعملها، يعني حاسس إن أنا مش مش في الmood، ما يبقاش هو دوّة اللي محركك في الحياة، زي ما قُلت لك يعني إن المشاعر دي بتيجي من الماضي، سواء مثلًا حاجات حصلت في الماضي، مواقف حصلت كانت بايخة، تروما، أحداث أنت مش حابب تفتكرها، بس كلنا بشر وكلنا بنمُر بالمواقف دي. افرض مثلًا صحيت من النوم حسيت إن أنت مش شاطر كفاية، مش كويس كفاية، بس مش هي دي الحقيقة، دي مشاعر مش الحقيقة. حسيت مثلًا إن ما فيش أمل، دي برضه مشاعر ما هياش الحقيقة. حسيت إن الناس مش حاباك، دي برضه ممكن مشاعر أنت حاسس بيها وما هياش الحقيقة. لمّا تكون مُعتمد على المنطق أكتر وأنت ماشي في حياتك، بتستخدم رؤيتك إنها توجهك في الحياة بدل ما تستخدم مشاعرك كل مرّة حرفيًا، هتبقى قادر تعيش تجارب أحسن، هتبقى قادر تاخد فرص أكتر في الحياة، لإنك دايمًا لمّا تيجي تبدأ حاجة أو يبقى عندك حياة أحسن أو تبقى عندك عادة جديدة أو نمط معيّن من التفكير، أكيد هتحس بمقاومة في الأول من عقلك اللاواعي زي ما قُلت لك، سواء بقى الحاجة دي صح والّا غلط، مفيدة ليك والّا مش مفيدة ليك، كده هتحس بعدم ارتياح في الأول. عشان كده تسمع كذا حد يقول لك نصيحة، ابدأ قبل ما تحس إن أنت جاهز، ركّز على الفعل مش على إحساسك النتيجة هتبقى حلوة والّا لأ. يعني إيه؟ يعني التفكير ده مبني على رؤيتك أو هدفك أو المنطق، إن أنت لمّا بتسعى في اتجاه معيّن وبتعمل الحاجة مهما كنت مثلًا لمّا مبتدئ في الأول، بتبقى واحدة، واحدة بتتطوّر فيها أكتر، فبتعرف تعملها أحسن وأحسن، هو ده المنطق. لو أنت مثلًا مشيت ورا مشاعرك إن الحاجة ديّة أنت حاسس إنها ممكن ما تنجحش، إن ممكن الناس ما تحبهاش، إنها ممكن تكون فيها غلطات كتير، إن ممكن الدنيا تبوظ منك، لو مشيت ورا الإحساس ده أنت أصلًا مش هتبدأ. طيب وده كان الشابتر التاني من كتاب The Mountain Is You. هنتكلم في الشابتر الجاي عن إزاي تتعامل مع المشاعر السلبية، وكمان هتعرف سبب المشاعر ديّة وإزاي تتعامل معاها. مشاعر زي الغضب، زي الحزن، زي إحساسك بالذنب، زي إحساسك بالإحراج، الندم، الخوف، وكمان هتعرف إيه الرسالة اللي عقلك بيحاول يوصّلها لك من ورا المشاعر دي.